عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومغفرته. مرحبا بك يا أخانا الطيب. أولا أبزاح التزئاء أخونا الفاضل لبلاله، لماذا أبو حنيفة سلمنتي أتي زكاة الفطر بجنزب كوت تجملن مبرئ مخنيات انتيو وأتم سبات رماز خطلوا له مذهب ني حنفي. طيب ني حنفية كوم أسر الزبل يلوم نعوه خطلوا أبزي زيادة مجلس يدلله. طيب بياني تخجمر مسيلك بزا الله جل وعز زبلنا قرآن مالته. الله جل وعز بقرآن انتاب لنا: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. أولا كبرات أحواتي، الله جل وعز نأمنتي مؤمنين، مؤمن ود تبعتي مؤمنة دمّا قوانا سيتي أمانتي رب سبحانه وتعالى كم دمّا رسول عليه الصلاة والسلام زخون عينة فرد تهيبهم سي من رجاناتهم يخون زلو وبلنا الله اتم الرجا سي بتي ربي سبحانه وتعالى كم دمّا رسول عليه الصلاة والسلام زدليو كخون له قالي من رجا بلنا نحنا. إن قول العالم زربانا عالم سي ناب جبتن خطبت حلو حق زكاد أنبر زربانا عالم كو جبت يكونن مرتعز بها القرآن سنانيو سلز زخانة آماني زخانة أمانت الله انت فريدو رسول عليه الصلاة والسلام لما حقن توتيمسي كالي من رجع بلنان كالي من رجع يبلنان كومدما رسول عليه الصلاة والسلام أبزني زكاة الفطر تقيسنير فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. إذن طعمة طعام نتم مساكين، فكيف تكون طعمة للمساكين إذا كانت مالا؟ جنزب ترى جنزب طعمة يكونني أبز حديث زي طعمة للمساكين لهم نزي زترجم من البت شبهة خيم تقولنا جنزب كوت عشمو خوني خديو مجبو خوني خديو نجنزب مجبو تبلي خيرهم شبهان تمتملك. رسول فرض عليه الصلاة والسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة رمضان على كل صغير وكبير حر وعبد ذكر وأنثى صاعا من تمر صاعا من شعير صاعا من زبيب صاعا من أقط. هذا حديثنا عبد الله بن عمر نبينا خنبله رسول زودليو رسول زقبروا ترجموا له عبد الله بن عمر ابن الخطاب رضي الله عنهما. صحابة رضي الله عنهم دما أجزينا رسول عليه الصلاة والسلام كلهم بمقبوط يوم بجنزبه وتسيئو استباهل صحابي كساب حجي أي ترخبا. ندرنا عنا دا أمو السوكو فخسنا. طيب أسهل شيء جنزبه وتعب بيلك زكاة الفطر عقنا بيلك تهبو خلاص مشقة زبال يقولون. سلزي نحنا العبرة اتي دليلي بتجبطينا نخيد رب سبحانه وتعالى خبانا زدليسي جبط تمركسنا كن كيد أنبر فلان ابن فلان سلزخنا عالم سلزخنا كل نجار كتكتلو لك من يلو حتى أنا أنبياء كتكتلو من كلنا بمنتهى سلامتين أنا كتكتلو فلت لهم
اتي حيزم مزو مصو وحي كاب رب سبحانه وتعالى سلازخونه طري اشخاص عظماء سلازخونه زي كونه اتي حيزم مزلو تحستن مبرهن حق سلازخونه معصومين سلازخونه نكتاتلهم نقبلهم زربهم اولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتدي بتسم حيزم مزلو چبطن مرتعن ها بتي السم حيزم مزلو مبرهي تختيل كخيد ربي خمس بالزلا فلذلك أبي حنيفة إمامي ولله الحمد كبتم عبيت علماء المسلمين يجزيو كساب لهم دما نأمة الإسلام بزوح زبركة عالمي مجتهدي قل حدا نقر كنفلت زلنا أبو حنيفة أبدع ترى يكونن مسألة نعلماء زخالفة ويدمان كتاب سنان زخالفة لا الله علماء نزخ زاربون كله أبو حنيفة أبكوفا كله أبكوفا يعني بعراق العراق كله حديث بطحين برنا الرسول عليه الصلاة والسلام سلزي اجتهاد يقبر نيرو بحرون تزاربي بعلو إذا صح الحديث فهو مذهبي زي بالنيرو إذا صح الحديث حديث صحيح انت رخبكم صحيح مخان انت رقاقسكم وسيت مذهبنا تيب النيرو تايكب لي أنا اجتهاد سلز قبر كقاقا خيلة بالنيرو سلازي حديث صحيح انت رخبكم نعو تخطلوا 4 يوم مذاهبكم يوم زبلوا نيرو سلازي قدن مذهب تختيل كان لغا مالت عبادة غير كامالة تايكونن شبت مستختليو دليل أبيل للكا شبتي حتى تدعم برسي قدن مذهبنا أبو حنيفة خنجعي لو مالو الكاس باخد كيد ولا قرآن سنان دتعرر فتوى هلوه لا يا اخوانا كلهم علماء دما ابو حنيفه بعدوز امن له نجر له سدما لا اجتهاد مع النص زخون عينت القران نوين سنه زخالف نجر اجتهاد كهونه كدن اجتهادناتون تقبلنت يبلنا زخون فطر يكون دليل كله شبطن كله اجتهاد زبهل سيعيرون لما زي رأيناتيو بقى إذا فتوانا إكلا تبهل نجر يلن خلاص قرآن دليل ترخيب له انتهى أحاديث ناي رسول عليه الصلاة والسلام ترخيب الله خلاص انتهى فلذلك يا أخي نحن خبرينا عالم من علماء المسلمين لكن والسبع لوني ليو مذهب ناتي اتي حديث صحيح مخانو مسرخبكم ميلو سلازي حديث صحيح ترخيب له الإمام الشافعي دم يلو أجمع الناس يعني نتم علماء نقول لهم نتم كدمينو برو حزبي مسلمنا استسمع معلو نقر تقص كل انتيبل أجمع الناس على أن من استبانت له سنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس خلاص إذا كلهم استسمع معلو نقريب أبو إمام الشافعي سنة الرسول عليه الصلاة والسلام زتكهدوا اللسب طيب نزا سنة زي أسي قال فلان كليلو ناي زربا ناي سب قدام نتكهب يبولون نزا سنة قد فا يبولون كليلو النابلة سلازي أبو حنيفة يقول لنا سنة نقول فلهم هنا تالو الله جل وعز القرآن يا أيها الذين آمنوا أنتم أمنتلنا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم فما بالهم لماذا ربنا زي نفرح كدم رب الرسول نسيزو هنا حساب آيتم قال الله قال الرسول إنها تبهلون كله كالي زربا قدميو آيتم حسابنا قالوا تاي تمت قدام النت قرآن سنان يا أخي سلزيتي آراء ناي علماء نحترمهم علماء مجتهدين فقهاء أهل السنة تغينهم نحنا نقبلين رأيناتهم بشرط قرآن سنان انت زي خالفوا مالتي قرآن سنان زي خالفة رئيتون تمتي خبزغون عالم
دحنا تكبرناتو نحلو اللي نعالم سلزخونه طيب لكن ابتاغي يغاسو استغاغيا هي نختلونينا بساعه زيتي رب سبحانه وتعالى نعانا اذا حتى نمبر ابو حنيفه نمنتاي تغاغيا خايبلوني مغناتو ربي فلتيو ابو حنيفه دليل انت زبطخو نيرو طيب دليل واضح انت زخونلو نيرو سي اي مخالفن بتم مقلدين السميم له السيف حجي شبت بتحي قال له خلاص اتبع نتاج شبتين نختل طيب إن أتبع إلا ما يوحى إلي زي أنبياء زبلوين رسول عليه الصلاة والسلام زبلي قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذن وما أنا من المهتدين هكذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم حتى رسول أنا سرزقون كزيكم كنت تختلوني انت إذا أنا بعلي وحي دمت أني بلالو نتي هواناتكم دما أي كتلوني أنت تختلي دما خبتم رب زهاد يوم يكونكم خبتم طفاتكم خوني يبلنالو فكيف بأبي حنيفة رحمه الله وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله هذا كله آيات مليئة له وجوب الاتباع الله المستعان سلازي زم مذهبنا أبو حنيفة خمجيز بدي لهم تعصب زغبر سبات اتقوا الله جل وعز أنا أقول لكم قال الله قال رسول ولا حتى يترفضوا أبو حنيفة حتى أبو بكر الصديق وي زخون الصحابة بجنزب انت الزوت نيرو رسول عليه الصلاة والسلام دما بمقبوط إيدنا تسنين نختل نحنا لكن ولله الحمد زخون الصحابة أي خالفنا بزا مسألة زي كلهم تسمامعهم عمت متى بجنزب تي قبوا زخون عقنهم نفقراء نمساكين يعدلوا ونيرا انتهى بدحري 270 عمت أبيرو أبو حنيفة خمزي عفوا مبل بدحري 8 عمت يتولدوا والله على ما بتتأشموا لكن حسبوا دحري زمت مخانو يردنا حتى كب صحابة ولا حد أيركبن يوم زبلتهم مؤرخين كب أتباع التابعين طيب تابعين زبهالو تم مشايخنا تمارته هم بعل حماد ابن أبي سلمة وحسن البصري وإبراهيم النخعي زي ما تم تابعين زبهالو صحابة دما عبيت صحابات هم نفلطوا منا سلزي نمنتي في قرآن سنان ناي صحابة ناي تابعين كل استسمع معلو قديف ناس أبو حنيفة خمجايلو إلنا بقى نخيل إذا تتعصب مزموم زبهال تستطيع تعصب إذا مادته رزقهم قد فلنا بارك الله